هاي، واش راكي؟ سموني فين رايدر. كراكي ها؟ شكون من غيرك يعرف البلاصة هذه يا فرين رايدر؟ صح يا زين. رابانزل. خير الناس، غادي نفهمك. صارت لي مشكلة، كنت ندور في الغابة، شفت البرج تاعك و وين ركبتي؟ انا خزنتها في بلاصة ما تجيش في بالك. في ديك القلة مشي. يا ممكن تحبسها. دورك في بلاصة ما تجيش في بالك. ها واش راك حاب دير بشعري؟ راح تقصه؟ ها. تبيعو؟ jamais. شوفي، الحاجة الوحيدة اللي باغيها من شعرك انه يبعدني هذا المكان. دقيقة، انت ماكش حاب تقص شعري؟ واش الحاجة اللي تخليني حاب شعرك؟ شوفي، كان يحقوا فيا، شفتوا البرج هذا طلعتوا بداو الساعة. انت راك تقول في الصح. واه. Okay، واخيرا كملنا المونتاج. الحمد لله. قعد يعني ساعة ونص مونتاج برك، ظهري ضرني بصح هنا نعاودو باش فاني يجيني شان زعما. المهم بعد كاع هذاك التعب ان شاء الله تقدروا مجهودنا، تعطونا رايكم في الكومنتات، ويعني كاش نصائح باش نسقمو، وفاني كاش اقتراحات، يعني عطونا افكار في التعليقات. كاش مقاطع نسيو نديروهم فاني parce que يعني ممتع بزاف، مع انه متعب ويكسر الظهر، mais it's okay. it's نتمناو انه تعطوا رايكم وكاع يعني تقدروا شوية التعب تاعنا. Yep. So don't forget تشتركوا، تعملوا like، comment باش تعطونا رايكم of course. و yep، that's بس كان الفيديو خلاص. و bye.